اللي تبغاه، بما اني انا صرت خبير في صناعة الجيلي. الله الله الله، والله اني فنان يا ولد. بس ال spring roll ما زبط معك، نشوف اليوم حيزبط. انت السبب. انا السبب ليه؟ لا لا، ان شاء الله نظبط الامور كلها اليوم. جماعة والله مرة سهلة، كوب موية مغلي، يعني 250 ملي، كوب موية مغلي وتكب هذا المحلول لين ما يدوب، وبعدين تحط كوب موية باردة وخلاص يصير جاهز. عندنا الكريم كراميل صار جاهز والجلي صار جاهز. طبعا الصحون اليوم حنسوي سفرة أيام الطيبين، حنستخدم هذه الصحون والكاسات هذه. فأول شيئين خلصنا منهم. والله انا احب تقشير البطاطس على فكرة، اذا تعطيني اياها يعني هذا اقشر لك اياها سريع. والله. بعدين عندك هذيك اللي تقشر الثانية فنانة والله. هذه أنا أحبها أكثر. أنا أسرع شيء أسويه يمكن في حياتي إني أقشر بطاطس. اي والله سريعة من جد. لأنه قال لي أعطيني أنا أقشر. من كثر ما كانت تقوم اخر الليالي تقعد تقشر بطاطس وتقعد تقلي. حصل، ما حقدر أنكر. لو كانت في بيت اهلها كانت تقوم اخر الليل، اهلها فجأة يسمعوا تقلي له بطاطس، يقوموا على ريحة زيت. والله وناسة، والله انك فايقة اقسم بالله. وتسوي كثير يعني كميات؟ اسمعي، تسوي كميات كبيرة ولا شوية؟ لا لا، لي بس يعني بس. طب علاء ما كان يقول لك سوي لي شيء؟ لا، كان في الغرفة قاعد بالسماعات، ما يشم ولا يسمع ولا يدري عن أي شيء، وأنا بسرعة يا رب ما يدخل المطبخ، لأنه دخل حياخذ الصحن ويهرب. اوف. هو يدخل الغرفة ويقفل على نفسه. الله. الحمد لله كانت تزبط معاي، أنا أقلي بسرعة سريع، أحط شطة وكاتشب وأدخل الغرفة. يلا يلا. ذكريات جميلة. ساعدي، عندك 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 يا قلبي. الآن شوربة عدس، لأنه العدس عادي لو سويناه من بدري. أحس إنه والله يمدينا اليوم، ما أدري، أحس إنه لا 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 تحسي، عندك ساعتين. والله يمدي، تعرف إنه خلاص باقي لي بس أسوي السلطة والكبسة. بس السلطة والكبسة بس؟ طب هذا ياخذ وقت. تبغاني أسوي حلا ولا لا؟ لا لا، ما ابغى ولا شيء، خلاص انا صار عندي هذا. أنا أقول كمان إنه ما في داعي. والله. أسوي شوربة عدس، ححط فيها بطاطس. شوفي حقول لك ليش مو اليوم، فهمتي؟ انه يعني مشغولين اليوم عشان. لا، أنا قصدي إنه أنا خلاص أبغى أسوي دايت صراحة، معليش. والله أنا وياك اتفقنا أمس، لا تقعد لما تصوم تغير كلامك، ولما تفطر تقولي لا خلاص أنا هذا. يقول لك كلام الليل يمحي النهار. ما هي صراحة أنا ما أصدق كلام الليل، أنا علي كلام الليل. لا لا لا. والله. والله يعني ما يضر الحلا ترى، ما يوجع البطن ويسوي المشاكل، هو بس الزيوت يعني، عرفتي؟ هذا حاسس انها حتطيح. فكر المستقبل ايش حيصير لو جسمك ينبني على هذه الاشياء، سكريات، زيوت، ايش يصير المستقبل؟ صح صح صح. اسمع، يقول لك حطي في فمك ملعقة، ما تجيك دموع في عيونك. لا لا ما يحتاج، انا اصلا تعودت، انا ضد الدموع. انا والله على طول ادمع، ما اقدر صراحة. يتحمر ويتظبط ويتنعنع. الله يخليك لا تحرقين لنا هذا الكبسة اليوم، ها؟ انا لازم اراقبك اليوم. ان شاء الله. لانه ايش، ما في غيرها وجبة ثانية يعني ناكلها. وجبة. السلطة. لا لا، نبغى رز. رز. لا لا عادي، حتى لو انحرقت حتكون حرقت الطبق اللي اللي من تحت. ايوه. الله الله على المنظر الجميل مع أشعة الشمس، يا سلام يا سلام. انت تحب شوربة عدس ولا شوربة رمضان؟ ها؟ والله أنا أحب شوربة خضار. لا، أحس شوربة رمضان أحلى اللي بالشوفان، ما أدري ليش. بس حنغير، ما حنسوي نفس الشيء. والله طلعت مرة لذيذة، حسوي المرة الجاية باللحم. ايه، جربي باللحم. ناخذ لحم بلدي. اللحم شو اسمه، بتلو. ايش هذا البتلو؟ يعني بقرة صغيرة. عجل. صغير يعني. ايه ايه. احنا ما نفهم كثير صراحة في اللحم يعني، عرفتوا؟ ايه، احنا ما نطبخ لحم يعني. نادر حتى جدا. المرة الوحيدة يمكن يجيب لحم للبيت لما أسوي حشوة السمبوسة في رمضان، لحم مفروم بس، غير كذا ما أجيبه. بالعكس ترى اللحم كويس والله، مغذي. ايوه بس ما أدري. ايوه والله ما ادري ليش. أنا لحم من السوبر ماركت يصير كذا زي لا انت لا تجيبي، ما عليك، انا اصحابي اخليهم يجيبوا لي لحم، والله من فنانين في الاختيار. عندي واحد من اصحابي تخصص لحم. والله. والله يجيب لي لحم غنم على كيف كيف. خلاص جيب من عندك وأنا هسوي لك لحم. خلاص تقدري تطبخي بعدين اي اكلات بيها وزي كذا. تمام كويس، عشان حتى ايلين. إدام لحم. ايوه ايلين كمان يمكن عشان يساعدها في النمو. ووهو. والله. العدس عندي راح أضيف له بطاطس، حسيت كمية كبيرة شوية ممكن أقلل، وراح أضيف له جزر، جزر مبشور أحطه الحين. أوكي، خليت البصل يدبل، تقريبا بصلة كبيرة، وهذا الجزر نخليه يتحمر. يا جماعة احتمال إني أسوي إدام، ما أدري ليش اشتهيت إني أسوي إدام، فحنشوف إذا وقت يعني يسعفنا حنسوي. البهارات العدس راح أحط بابريكا، راح أحط كمون وكركم. في شيء اسمه خبز الشوفان. هذا أول مرة أسمع فيه. والله حتى أنا. كمون، كركم، حطيت حبة ماجي كمان، ونحط كزبرة ناشفة وبقدونس ناشفين. وصيت عبد الرحمن يجيب عيش أسمر، ما أدري عاد حيلاقي ولا لا، لأن البقالة اللي بجنب بيتنا ياخذوا ساعة عشان يوصلوا، ما أعرف ليش. عبد الرحمن هذا كله تطلب عيش قاعد؟ لا، قاعد أدور شيء كويس. يا أخي والله. وربي يمكن صار له 10 دقايق يطلب. مين هذا؟ مين؟ ما ندري مين. أنا لسه ما حطيت الفلفل والملح، راح أحطه من الآن. فلفل أسود، ملح عشان ما أنسى بعدين. راح أحط البطاطس، بس ما راح أحط البطاطس كله، يمكن أخلي للإدام شوية. الناس اللي تقول أميرة ليش ما تربطي شعرك لما تاكلي، يعني لما تطبخي، ترى ما في ولا مرة طاح في شعر في الأكل، لا تخافوا. هل صار معك هذا الشيء عبد الرحمن؟ اللي هو شعري يطيح في الأكل؟ دائما. شعري. أنت لا. صراحة لا. كيف أنت طيب يطيح؟ أنا ما يطيح، كيف؟ لا، ما يطيح. لا، لأنه بيقولوا ليش ما تربطي شعرك لما تطبخي؟ ما يطيح، ما يطيح، شعرك كويس، مية مية. الحمد لله ما يطيح. أنا أمشط كويس قبل ما أبدأ أطبخ. طيب، نحمر الحين كل شيء. أوكي، هذا العدس، أنزل العدس. خلاص، خلاص، ما نبغى عيش، خلاص. خلاص، خلاص. كنسل. أخيرا وربي طولت. لا، تعال شوف إيش أنواع العيش. وش في آخر شيء؟ في بالقمح الكامل، في العربي، في الشوفان. طيب. ما أدري صراحة، الجزء منه موجود. 10 دقايق وفي النهاية ما أدري، كيف يعني ما أدري؟ الله يهديك يا عبد الرحمن. الله يسامحك. الله يهديك. خلاص، بقول لك. يجلطني لما أطلب منه شيء. بقول لك إيش طلبت، يلا. أعطيني المويه. خبز بيتا بالقمح الكامل، مودرن بيكري، خبز الحمية أسمر وسط، 60 جرام، أربع حبات. طب أعطيني المويه بالله. نسيت أضيف الباكت. اثنين، طلبت نوعين مو نوع واحد. عشان لما أضرب ذا يكون في نوع ثاني. أصب؟ صب. بسم الله الرحمن الرحيم. بالليل. صب، صب، أنا أقول لك. أسرع، أسرع، أسرع. أسرع. يا أخي مستعجلة. أنت مرة بطيء كذا. لا، لا، صب على أسرع شيء، هي فتحة صغيرة يصير. مويه روكسان، I need water. خلاص أنا أعبيها من هنا. لا، وين؟ أحتاج مويه هنا كثير، الكبسة، الرز. هذا تعبيها مرة بطيئة. خلاص يا جماعة، الآن نغطي على العدس ونخليه، يعني صراحة حرفيا أسهل. كمان أسخن؟ سخن، سخن. العلبة كلها أبغاها. أتوقع الآن حبدأ بالكبسة. أحتاج بطاطس كمان. أسوي إدام. دام عندي مكونات، تعرفوا إدام الكبسة مكوناتها زي بعض، فدامها مقطعة وجاهزة حنسويهم. لاحظت شيء في رمضان، إنه حرفيا لازم كل يوم تطلب مقاضي، حتى لو رحت وقضيت يا رمضان، هذه التقضية هي شيء، وإنك يعني مثلا اليوم قررت تطبخ الأكلة الفلانية. ما تقول إنه كل المكونات عندك، مستحيل. أيوه، لازم يكون في شيء ناقص. ناقص أو شيء خلص مثلا. ايش تبيني اساعدك فيه؟ هذا كيف تحبي تقطع بدي السكاكين الصغيرة؟ هذه أنا أحتاج نوعين بطاطس. Do we have more potato, Roxanne? الإيدام هذا للكبسة راح يكون. I want two. Or you know what? One only. ايش تبغي هذا؟ Okay. انت بس عندك مهمة واحدة، ايش تسوي؟ المهمة تقول yes, peel. ايوه. Here, روكسان. ايش هي؟ اعطيها روكسان عبد الرحمن. تقطع الفاصوليا من جهتين، بعدين كذا. بس؟ بس بعدين تحطها في الصحن. سهلة. كثري لي من المهمات هذه بس. انا قاعدة ادور ايش اسهل شيء اعطيه. بس كذا قطع كذا. لا، هذا تعبان، هذا سكين تعبان. لا لا لا، انت، او عندي مهمة احسن لك. السكاكين، بما اني جبت هذا المحل الجديد، راح اسوي ايدام خضار وحقطع الخضار يعني نوعا ما كذا قطع كبيرة. عبد الرحمن، عشان تخلص اسرع. الله الله. بس اذا قعدت على هذا سكين ياباني جبناه من اليابان. انا انصحك تاخذ كذا واحدة مع بعض. كذا واحدة مع بعض يصير في هدر. لان اطوالهم مختلفة. حسوي كمان ايدام، هذا ما كان موجود في المنيو، اضفناه. Okay، انا حسيت كذا يبغى لها ايدام. فالايدام حيكون في جزر، يا ريت عندي يقطين، حسيت كذا ودي ايدام فيه يقطين، بس ما علينا. او باذنجان. اوه، تقدر تضيف باذنجان ولا لا؟ لا. أوف، قهر. المهم الايدام حيكون فيه بطاطس اكيد، حيكون فيه جزر. خلاص، مو لازم. ايه، لانه ايدام. نسيت اقول لك كنت بسوي بطاطس مقلي. هنا هذه؟ قطع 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 عادي. حسوي بطاطس مقلي. لا لا لا، مع نفسك. حتسوي بطاطس؟ Okay. هي بامية واحدة بقطعها. حتسوي بطاطس؟ من جد من جد. انا اكتشفت انه السمبوسه هي اللي تاذيني اكثر شيء، ما ادري ليش. عادي البطاطس ما يطلع مرة واحدة. في القلاية الهوائية ولا مقلي أخليه؟ لا، يعني لا تضيع جمال وطعامة البطاطس. Oh my God. حطيه في والله امشي لك اياها ترى مع نفسك، حسوي اكل صحي بعدين. والله يشتكي من بطنه، يشتكي: بطني بطني بطني. أنا هذه المقالي خلاص، اصلا لا تسوي لي فطور نهائيا نهائيا، ما ابغى افطر شيء، سلطة وشوربه وكافي. مين قال كذا؟ مين الكذاب اللي قال؟ مين الكذاب اللي قال كذا؟ واحد ما ادري انت تعرفه ولا لا. هذه البامية zero، الصغيرة الميني، عرفتوها؟ الكتكوتة زي كذا، بس انا صراحة احب البامية ال fresh، بس يلا ما عليه. فهذه الخضار اللي حنستخدمها عشان نسوي الإدام. أحباب، أنا حبدأ من الآن أسوي الكبسة والإدام مع بعض عشان أخلص منهم، وبعدين يصير آخر شيء نقلي ونسوي السلطة ويصير كذا إيش، فطورنا جاهز. انا بسرعة ترى حخلص، ما حطول في دي. كيف الصوم لحد الآن؟ أحس رمضان يعني مرة سهل هذه السنة، ما أدري. والله اني انا جعان دحين، ميت جوع ترى والله. عشان كذا تقولي سوي سوي سوي. والله اني جعان. ولا بالعادة تسوي تطبخين؟ لا، ومصدع شوية كمان، بدأت اصدع. هذا ما تشرب مرة كثير. الا عم شارب يمكن لتر ونص. اشربوا اشربوا في الليل يا جماعة الخير، اشربوا موية كثير والله. والله من جد. اشربوا موية قد ما تقدروا. لا يعني لانه مو كويس الجسم يقعد هذا ولا بدون تحس انه انا مو عطشانة يعني ما ابغى، ترى الناس مقضيتها عصاير وهذا الشيء غلط والله. العصير ما يغني عن الموية؟ لا. المهم اشربوا سوائل كثير، مرة كويس. يقول لك في اوروبا اي واحد يمرض اشرب موية بس. بما انه الإدام والكبسة هم يعني بدايتهم نفس الشيء، فحطيت قدرين على النار، حطيت عليهم زيت، والآن حننزل البصل. بصل، المفروض هذا كله للكبسة يروح صراحة. Sam, can you finish with the chicken? Yes, madam. I want more onion. Okay. أنا خلصت. ألف ألف مبروك. وأخيرا ما خلصت تقطيع الفاصوليا. خلينا نحط هذا على بال ما تقطع لنا البصل. نحمر البصل، نخليه ينحرق شوية. How many onions? Two. خلي ايش البصل يحمر لدرجة انه ينحرق. بدأ اللعب الحين، بدأ اللعب يا جماعة. كبسة وحركات. الله الله الله، ليش كذا كبير؟ والله ما ادري، كبير صار زيادة. مرة. ايش يصير؟ أسرة كاملة احنا ولا إيه؟ ترى نفرين. لأنه هذا كده يبغى الإدامة، ما عندي، خلاص خلصت القدور هذه. يلا ما عليك. عبد الرحمن صب مويه، بعدين استوعبت انه في بصل، قلت له يكون والله من جد، لا، حيصب على الزيت، قلت له لا لا لا، انتبه على العدس، على العدس. ترى احتمال يسويها يعني، عادي عبد الرحمن. والله يعني متوقع. هذا العدس اضفت له كمان مويه زيادة. اسمع، اتوقع انه بكره ما حنطبخ، لانه ما شاء الله شكله حيكفي الفطور اليوم وبكره وللسحور كمان. خلاص نشغل هذا عشان شبه مخلصة. بسم الله، ننزل البصل للإيدام، نخليه يتحمر. أحاول أخلي الإيدام صحي قد ما أقدر، فما كترت زيت كثير. وراح أسوي معاه صدور دجاج. عشان كذا تعرفوا إيش؟ إنه رمضان لما تشتغل 3 4 يوم مع بعض. بسم الله، ننزل الثوم. بسم الله، ننزل الثوم. بسم الله، ننزل الثوم. بسم الله، ننزل الثوم. بسم الله، ننزل. هني اصلا الغمنده، هني السالفه اصلا. ليش؟ عشان كذا طلبت اثنين خبز مو واحد، عشان ما تصير صدمة زي كذا. الثاني طلع تمام يا جماعة، الحمد لله. شوفوا شوفوا الطلب الثاني، وريهم. هذا طلع ورطة، طلع مرة صغير. ايوه، بس مرة صغير. شوف، قلت كف اليد. الثاني طلع تمام، خلاص الحمد لله، امورنا طيبة. ما جبت العيد زي ما انت متخيلة يعني مثلا. لا، لازم يقهرني في البداية. شوفي ايش صار، مدري ايه. من وين الحزي؟ من جد؟ انت طالبة شيء؟ لا. ولا انا. ولا أنا. يمكن طلبها. يمكن ممكن. المهم، حطينا قرفة، بهارات، ال mix اللي انا سويته هذا، وراح احط هذا خلطة. هي صح انه كبسة، بس انه عادي خلطة المندي كلها بهارات يعني مع بعض. عندنا هذه بصل مقلي مع سبع بهارات، راح احطها كلها. حتاكل كبسة يعني. انا متوقع اليوم شيء خرافي يعني صراحة. تطلع أليمة. انا متوقع. قاعدة اسويها بحب. بحب الله. وشو اسمه؟ كثري لي من الحب هذا. ان شاء الله. ان شاء الله. عندي احساس لا في سبب ثاني، لاني انا مشرف عليكي. ايوه. ايوه. هذا الاشراف لوحده، وجودك في المطبخ، انك كذا موجود معاي وقاعد يعني تشرف وتحط كذا نفسك انه تشم ريحة الاكل، هو لوحده. يعني كيف زي حطيت نفسي خلاص. حط ماجي وحطيت فلفل اخضر حار. Okay، وراح نجيب كمان بهارات صحيحة، ندور عليها وين الان. ايه، عندنا مليون بهارات هنا دحين. لسه ابغى مليون بهارة. انا اتوقع اني ما حطيت بهارات كبسة، فلازم. ايش مفرد البهارات؟ بهارة؟ بزار. بهارة. من جد والله. يا الله، وين بهارة كبسة؟ اهي قدام عيونك اهي. بسم الله الرحمن الرحيم، ما تشوفي. قدامي قدامي قدامي، ايش هذا؟ لا أميرة، نظرك صراحة. وين من جد، وين النظارة حقك؟ ها؟ وين النظارة حقك؟ سؤال، وين النظارة؟ أنا قاعد أكلم. We'll give, I'll give. لا حول ولا قوة إلا بالله. الرحمن فوق، عبد الرحمن. هاي. خلاص نظارتي فوق. أحسبك تكلميها هي تقولي لها فوق. هذا انكسرت؟ انت قاعد تقاطعني. كويس ما انكسرت. اقول لها شيء. اميره، وين نظارتك؟ وين نظارتك؟ وين نظارتك؟ أجيب لك هي؟ وين نظارتك؟ لا، يعني اذا ما شفت الكبسه قدامي مش انه نظري ضعيف، لانه انا مو قادره اركز في مليون الف شيء في وقت واحد. بس. لا إله إلا الله. قلب قلب هذا بالله. ما عليك، خلاص انسيها هذه، انسيها، الموضوع عندي. ما يبغى لها شوية موية؟ ايش هذا؟ انا اشوف شيء متكتل، لا طلعت قرفة. يا سلام يا سلام، لم لم. اليوم حنكبسها، حنكبسها. معها أداة من أدوات التعذيب. نعم، هذه تحط يدك يعني وتقفل عليها ولا ايش؟ ايوه، اللي ما يسمع الكلام زي كذا. لا حول ولا قوة. شوف. Okay، حلوة حلوة، عرفتها. عشان ما تتوزع في الرز وبعدين تاكل كذا لقمة وتطلع لك هيل ولا قرفة في اللقمة، تخرب لك ام اللقمة، صح ولا لا؟ يلا هذا احترق، ايش وضعه؟ خلاص حطه على السريع على بال ما اجهزها. قلبت فيه، قلبت. حركات الأمهات. بنفس الملعقة عادي؟ ايوه بنفس الملعقة. طيب يعني قلت انا يمكن تقولي لي لا، نكهة الكبسة صارت في هذا. ليش لما اناديك يعني لازم مثلا ثلاث اربع مرات عشان ما اسمع، اصقع جوي، خلاص منتهي، شايب 40. بسم الله الرحمن الرحيم. حطيت الطماطم. الآن راح أحط صوص الطماطم. حطي حطي. فين؟ حطي، بسم الله. خلاص. ايه. كيف الريحة؟ ما يحتاج، رائحة أليمة. إلين ايش تسوي فوق قاعدة؟ والله ما ادري، بالله روح شيك عليها. والله روح شيك عليها. انا ما دخلت بس احتمال لقيت. خلونا نشوف يا جماعة مع بعض حق الصالة. ايش قاعدة تهبب هذه. شوفوا هذا الكرك. شفتك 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 شفتك، سمعت انا، سمعتك، سمعت انا. طبعا توم عمل عملته هنا، عشان كذا نزلنا المخدات نغسلها بسرعة. ايش خبيتي؟ iPad. والله من جد ايش؟ بسرعة اعترفي، ايش؟ اديني سكوتر اول شيء. حوديك، ايش خبيتي؟ الآن؟ طلعي. لا لا مو الآن، مشغولين. يلا شوف لو طلعته بنفسي حاخده والله. طلع بسرعة. سمعت انا فجأة قربع. طيب ايش كمان؟ لا لا لا، انا سمعت صوت اكياس، صوت قربعة، صوت حلويات. يلا يعني اطلع بنفسي؟ شوف حطلع بنفسي، اذا طلعت حرميه في الزبالة. لا. بسرعة طلعيه يلا. كيف بس شديد. يلا.